السلام عليكم. ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن موضوع يعني ناس كتير قوي محتاجاه، وهو موضوع اللغة الإنجليزية. اولا انا مش مدربة محترفة، انا اتعلمت اللغة الإنجليزية الحمد لله، وحابة اشارك تجربتي مع اكبر عدد ممكن من الناس. عايزين نعرف احنا المفروض نعمل ايه وما نعملش ايه واحنا بنتعلم انجليزي. اول حاجة لازم نهتم بيها واحنا بنتعلم انجليزي الفلوينسي، الطلاقة. ودي مشكلة كبيرة قوي عند كتير من الناس، ان هو بيقطع، زي ما بيقولوا عليها، ما بيعرفش يوصل جملة على بعضها، بيقطع في الكلام. دي مشكلة كبيرة واحنا محتاجين نتخلص منها. طيب الحل ازاي؟ الحل ان احنا مش هنتعلم كلمات. حتة ان احنا نتعلم كلمات دي شخصية، ورؤيتي الشخصية ده غلط. المفروض ان احنا نتعلم جمل. تعلم الكلمات ده كويس، بس احنا متعلمين من ابتدائي لحد دلوقتي كلمات، وعندنا مخزون هايل من الكلمات، بس احنا ما بنستخدموش او ما بنعرفش نستخدمه لانه مش عارفين نحطه فين وازاي وليه. تاني حاجة عندنا البرونانسيشن او مخارج الحروف. قد تبدو للبعض ان هي المشكلة الاساسية، ولو انا طلعت الحروف صح هعرف اتكلم انجليزي صح، بس مش دي المشكلة الاساسية على فكرة. المشكلة الاساسية الفلوينسي. pronunciation بالاختلاف، اسباني، مصري، عربي، ايطالي، اختلاف المخارج الحروف مش مشكلة. اهم حاجة اللي قدامك يعرف يفهمك، وتعرف توصل الكلام ببعضه وترد على اي موقف ايا كان. بس برضو لو الناس حابة تحسن البرونانسيشن بتاعها، احنا بنحتاج ان احنا نسمع النيتيف سبيكرز. مش هنتعلم الانجليش من حد عربي او حد اسباني او ايطالي او فرنسي او ايا كان. البرونانسيشن نفهمه صح، يبقى احنا هنبدأ نسمع ل native speakers. تالت حاجة عندنا الانتونيشن او اختلاف طبقات الصوت. ودي عشان نعرف بالظبط نظبطها، ودي حاجة مهمة جدا. عشان نعرف نظبطها محتاجين نسمع real life conversations. نسمع أحاديث حقيقية بين اتنين أمريكان أو بريطانيين أو أيا كان الأكسنت اللي احنا عايزين نتعلمها. انتونيشن يعني اختلاف طبقات الصوت. احنا نفهم كل ده، أنا هدي مثال كمان شوية، بس دي مقدمة سريعة. محتاجين listening، ان احنا نسمع عشان نلقط برضو كلام جديد، او ان احنا نتعود على طريقة الكلام بتاعتهم، عشان لما حد يسألني سؤال افهم هو عايز ايه واقدر ارد. خلونا ناخد مثال بسيط، فيديو نفهم كل واحدة من دول عبارة عن ايه: fluency, pronunciation, intonation, listening، وازاي نطبقها على الفيديو بسيط زي اللي جاي ده. فيديو انا شخصيا بحبه جدا. مش فاكرة التايتل بتاعه، تقريبا try something new for 30 days لماك كاتس. ده موقع اسمه تيد توكس. ده موقع هايل جدا جدا، وان شاء الله هنبقى نتكلم عن المواقع المفروض نسمع لها لتعلم اللغة الإنجليزية. ومش لتعلم اللغة الإنجليزية، هو مشاركة خبرات، بس ناس كتير قوي بتستخدمه عشان نتعلم اللغة الإنجليزية. خلونا نسمع ونطبق اللي احنا اتكلمنا فيه على فيديو زي ده. Follow in the footsteps. A few years ago, I felt like I was stuck in a rut. بيقول A few years ago I felt like I was stuck in a rut. الكلام كان قد يبدو صعب في الأول، بس احنا متفقين، وطبعا المفروض يبقى فيه subtitles، كلمات تحت هيفسر هو بيقول ايه بالظبط. يعني هيبقى مكتوب I felt. انت حسب الموقع تيد بتطلب انه يبقى فيه subtitles تحت عشان تعرف تقرأها. هنتكلم في الكلام ده بعدين، بس مهم نفهم هو قال ايه. خدوا ثانية كده او اعملوا بوز للفيديو، فكروا هو بيقول ايه. كان بيقول a few years ago I felt like I was stuck in a rut. هو تقريبا لو انت مستوعب كويس في الانجليش الكلمة الوحيدة اللي ممكن تبقى صعبة عليك هي rut، يعني روتين. بقية الكلمات ممكن تكون عارفها كويس جدا، بس انت ما قدرتش تفهم هو قال ايه. احنا عارفين كل كلمة لوحدها، بس على بعضها صعب. وده اللي احنا اتكلمنا عليه في الفلوينسي، ان انا احفظ phrases not words. يعني ايه؟ يعني انا هتفرج على فيديو احفظه، ايوه هنحفظ الفيديو على بعضه،
وساعة لما اتحط في موقف ان انا اتكلم انجليش هبدأ اخرج جمل من اللي انا سمعتها. يعني هنا بيقول I felt like I was stuck in a rut. stuck in a rut يعني في روتين يوميا يعني. فأنا ممكن وأنا بتكلم مع حد أقول I feel like I'm stuck in a rut. أنا غيرت الفيرب، غيرت الفعل، خليته في المضارع، بس عبرت عن نفسي بطريقة هايلة جدا جدا جدا. واللي هيسمعني طبعا هيقول عليا إن أنا مستوى الإنجليش أدفانسد جدا. بدل ما اقول I do the same thing every day، انا بعمل نفس الحاجة كل يوم، هقول I'm stuck in a rut. فانا حفظت جملة على بعضها، ما حفظتش كلمات. انا ممكن احفظ stuck لوحدها، ممكن احفظ rut لوحدها، بس عشان الفلوينسي انا بحفظ جمل على بعضها مش كلمات. خلونا نكمل باقي الفيديو. A few years ago, I felt like I was stuck in a rut. So I decided to follow in the footsteps of the great American philosopher, Morgan Spurlock, and try something new for 30 days. The idea is actually pretty simple. برضو هنا قال the idea is actually pretty simple، يعني الفكرة بسيطة جدا. لما أحب أوضح لحد حاجة وأنا بتكلم معاه وعمالة أفسر له هو مش فاهم، فبحب أبسطها له أكتر، أو أحب أوضح إن الفكرة بسيطة، بقول the idea is actually pretty simple، وأبدأ أفسر الفكرة. يعني هو هيبدأ يفسر الفكرة اللي هو بيتكلم عنها الأساسية، فأنا أحفظ الجملة دي، حفظ the idea is actually pretty simple على بعضها. مش هحفظ. انا عارف ان idea، عارف simple، ومعظمنا عارف pretty good، بنسمعها كتير في الافلام. pretty يعني هي معناها جميل، بس هنا معناها يعني like very. فانا بدل ما اقعد اجيب جمله من اليمين او الشمال، او اقعد افكر وانا بتكلم مع نيتيف او بتكلم مع اي حد طب اقول انهي جمله اقولها انهي كلمه، انا حافظ دي على بعضها، حافظ دي idea is actually pretty simple. فعلى طول بستدعيها لما اجي اتكلم مع حد، وببان كأني native speaker أو advanced English speaker. وتاني حاجة برضو pronunciation، المخارج. نلاحظ هنا إن هو قال the idea is actually pretty. هي pretty بس كأمريكان speaker بيقول على التي كانت دي، يعني زي الدي كده يعني، فبيقول pretty. هنلاحظ pronunciation بالذات لازم اسمع الامريكان سبيكرز كتير جدا واخد بالي هما بينطقوا الحاجة ازاي. برضو حاجة زي مثلا mountain هما الامريكانز بيقول mountain مثلا mountain. الكلام ما بيبقاش واضح او المخارج ما بتبقاش واضحة، فانا محتاج اسمع نيتيف سبيكرز. يا ريت يكون نيتيف سبيكر، ما يكونش مجرد فورنر وخلاص. تالت حاجة محتاج نركز عليها الانتونيشن. يعني ايه الانتونيشن؟ يعني طبقات الصوت بتاعتي. طبقات الصوت بتاعتي يعني مثلا في العربي، لما حد عربي او حد مش انجليزي بيبدأ يتكلم بيقول مثلا it is awful، يعني الموضوع awful يعني سيء جدا. فهنشوف هنا في الفيديو وهو بيتكلم هنشوف بيقولها ازاي. That adventurous 50,000 word novel to do is write 1,600 a day. Now, is my book the next great American novel? No, I wrote it in a month. It's awful. No, it's awful. يعني نلاحظ طبقات الصوت. No طلع ونزل، it's awful طلع ونزل برضو. awful. no awful دي عليها الانتونيشن او طبقات الصوت، دي محتاجين ناخد بالنا منها. ولاحظوا الاكسبريشن بتاع وشه وهو بيتكلم، برضو تعبيرات وشه، دي حاجات احنا محتاجين ناخد بالنا منها جدا ومهمة جدا. الانتونيشن مهم جدا جدا جدا. خلونا نكمل. But for the rest of my life. But ما قالش it's awful but no مش صح. it's awful but ده برضو intonation. نلاحظ ان هو ما قالش but وقال but، ما طلعش التي واضحة قوي برضو، ده برضو تبع pronunciation. If I meet John Hodgman at a TED party, I don't have party pronunciation. to say,
I'm a computer scientist? No. If I... No. It's like, I didn't have to say I'm a computer scientist. No. Like, برضو نوع من باين كنيتيف في طريقة الكلام. I want to, I can say, I'm a novelist. I'm a novelist. So here's one last thing I'd like to mention. دي برضو تبع الفريز not words. أما بتكلم واخر حاجة عايزة اقولها هقول here's one last thing I'd like to mention. في حاجة أخيرة حابب أقولها. أنا مش هحفظ، أنا كلنا عارفين one و last thing و mention، بس أنا أحطها كلها على بعضها في جملة وأقدر أقولها أفضل إن أنا أحفظ phrase not word. معلش أنا بكرر الكلمة كتير، بس نحفظ phrases not words. I learned that when I made small, sustainable changes, things I could keep doing, they were more likely to... doing. ده تبع برضو pronunciation. stick. There's nothing wrong with big, crazy challenges. Big crazy challenges intonation. In fact, they're a ton of fun. But they're a ton of fun. لو أنا لقيت جملة صعبة عندي فيديو ton of fun هبدأ أبحث عنها في جوجل. ton of fun هلاقيها يعني very funny. فأنا دلوقتي كسبت كلمة جديدة وأقدر أستخدمها في الحوار بتاعي مع أي حد بعد كده. they're less likely to stick. When I gave up sugar for 30 days, day 31 looked like this. So here's my question to you. What are you waiting for? هي مفروض لو احنا بنتكلم what are you waiting for. What are you waiting for؟ طب الحل phrase احفظها كphrase. What are you waiting for؟ زي ما هو قالها بالظبط. مش مهم افهم اتكونت ازاي ولا ليه، انا عارف هو بيستخدمها امتى، عارف ان هو بيستخدمها لما بيسأل انتوا مستنيين ايه، عارف بتتنطق ازاي what are you waiting for، عارف الانتونيشن بتاعها what are you waiting for، بينزل وبيطلع. ده اللي انا محتاجه، مش محتاج ان انا اقعد افهم what are you، مش محتاج كل الكلام ده. هي لو جت هنا هتبقى what are you waiting for، بس الامريكانز بينطقوها what are you waiting for. I guarantee you the next 30 days are going to pass whether you like it or not. intonation برضو. كفاية من الفيديو، احنا وضحنا الفكرة بتاعتنا ببساطة. حاجة أخيرة أنا عايزة أقولها، يعني we shouldn't do حاجتين. we shouldn't wait. ناس كتير بتستنى ان هي تاخد حصيلة كلمات جديدة وبعدين تبدأ تعمل practicing مع حد. يعني اسمعها من كلام كتير قوي، لا انا مش همارس انجلش غير لما اخد كلمات كتيرة واعمل حصيلة كلمات كتيرة، انا رايحة كورس عشان اخد كلمات كتيرة. الموضوع ده غلط. احنا عندنا حصيلة كلمات كتيرة بس نتيجة لان احنا ما بنعملش practicing في انجلش، الكلمات دي بتروح زي اي حاجة في جسمك بتستخدمهاش هتدمر. فالحل ان انا اعمل العكس، ان انا اعمل practicing of English الاول، امارس اللغة الانجليزية، وانا ببدأ اتكلم ببدأ افهم انا عندي defect في الموضوع الفلاني، عندي defect مش عارف اقول يستقر يعني ايه، مش عارف اقول، حاولت اعبر عن كلمة يريد بس ما عرفتش، ابدا ادور عليها. يعني اهم حاجة الاول practicing وبعدين ابدا اطور حصيلة كلماتي وانا ماشي في الطريق. ونصيحة أخيرة بالنسبة للكورسات، ناس كتير قالوا أنا هاخد كورس يحسن اللغة. الكورس مش هيحسن اللغة، الكورس مدته شهر، ممكن يحسن يفيد بنسبة معينة، بس في الغالب كل الشغل بيبقى عليك انت. فنصيحتي الأولية قبل ما تاخد كورس ان انت يكون مستواك على الأقل intermediate أو upper intermediate في الإنجليش، متوسط أو فوق المتوسط. إنما او يعني انا مش عايزه ان حد انه ياخد كورسات كويسه قوي، بس اللي انا عايزه اقوله ان ما تحسش ان الكورس هتروح هتظبط كل حاجه في اللغه بتاعتك. انت لازم تشتغل على نفسك، واحنا اتكلمنا على الحاجات الاساسيه اللي نشتغل عليها، وبعدين ممكن تاخد كورس يحسن لك الديفكتس. رايح عشان حاجه معينه، رايح عشان بس مثلا عايز pronunciation، عشان عايز grammar، مش عايز تروح كورس وتقول انا عايز احسن كل حاجه عندي. ده مش صح. تمام. فده كان الفيديو، واتمنى لكم التوفيق، وهحاول على قد ما اقدر لو في وقت
اعمل فيديوهات تانية قريب ان شاء الله، وربنا يوفقنا كلنا.